السلام عليكم تلاميذ والتلميذات، كنتمنى انه تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا بارتي الاخيره ديالنا في هذا الدرس ديال لو ترافاي اي انرجي سينيتيك، الشغل والطاقه الحركيه. الناس اللي مازال ما شافوا لا بارتي الاولى ديال هذا الدرس غنخلي لهم لو لين ديالها في لا ديسكريبسيون. داكور. بالنسبه لا بارتي الثانيه غادي نشوفوا تيوريم دو لينيرجي سينيتيك، مبرهنة الطاقة الحركية. نبداو أول حاجة لينونسي دو تيوريم دو لينيرجي سينيتيك، نص مبرهنة الطاقة الحركية. دون زان روبير غاليليان، في معلم غاليلي. العام اللي فات شفنا غاليلي، وبالضبط في الدرس ديال برانسيب دينيرسي، مبدأ القصور. لا فارياسيون دو لينيرجي سينيتيك دان كور سوليد، تغير الطاقة الحركية ديال واحد الجسم صلب او موفمون دو ترانسلاسيون، حركة إزاحة، او بيان او موفمون دو روتاسيون اوتور دان اكس فيكس، دوران حول واحد المحور ثابت. اونتر دو انستون، تغير ديال هذاك الطاقة الحركية تاع داك الجسم في جوج ديال لي زانستون، يعني في جوج ديال اللحظات، اللحظة البدئية واللحظة النهائية. اتيغال à la somme des travaux des forces qui s'exercent sur ce corps entre ces deux instants. تغير الطاقة الحركية تاع واحد الجسم ما بين جوج ديال اللحظتين كيساوي مجموع ديال الأشغال ديال دوك القوى اللي كيطبقوا على هذاك الجسم في خلال هذوك اللحظتين. كيفاش غادي نكتبوا دابا هاد لينونسي اللي شفنا دروك؟ الوغ قال لك لا فارياسيون دو لينيرجي سينيتيك، حنا كنعرفوا لا فارياسيون كنكتبوها على هذا الشكل. دلتا كتعني فارياسيون، لينيرجي سينيتيك كنرمزوا ليها ب او سي. قال لك شنو كتساوي؟ لينيرجي سينيتيك دان كور اونتر دو انستون est égal à la somme des travaux، كيساوي بجموع الاشغال ديال دوك القوى اللي مطبقين على هذاك الجسم. دونك نديرها هنا كتساوي مجموع الاشغال دو طرافاي، كنرمزو ليه قلنا بدوبل في، ديال هادوك لي فورس اللي كيطبقوا على هذاك الجسم. اف كنديرو فيكتور، وبيان سور هادوك لي فورس كيكونوا اكستيريور، كيكونوا خارجيين، قوى خارجيه. الوغ بالنسبه لديتا او سي كنكتبوها على هاد الشكل، سيتادير او فينال، او سي بيان سور، او سي فينال موان او سي initial. D'accord. حنا عندنا دلتا او سي، لا فارياسيون دو لينيرجي cinétique est égale à la somme des travaux des forces extérieures qui s'exercent على هذاك لو كور اللي داير موفمون دو ترانسلاسيون او لا داير موفمون دو روتاسيون اوتور دان اكس فيكس. دلتا حنا كنقولها لا فارياسيون، يعني التغيرات ولا التغير. هذاك لو كور غادي يكون في دو انستون، قلنا كيكون في دو انستون، لانستون فينال ولانستون انيسيال. داكوغ. ديما كنديرو اللحظه النهائيه ناقص اللحظه البدئيه. دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال لا فارياسيون دو لينيرجي سينيتيك. بالنسبه لهذاك لو كور، الا جاب الله كان في موفمون de translation. Pour un mouvement de translation, il a جاب le corps كان كيدير mouvement de translation، دلتا او سي كتساوي او سي فينال موان او سي انيسيال. داكشي اللي كتبنا هنا، دلتا او سي كتساوي او سي فينال موان او سي انيسيال اتيغال. نعوض او سي فينال، الا عندي ترانسلاسيون شنو غادي تكون عندي؟ انا كنعرف مبارنة بيان لا غولاسيون دو لينيرجي سينيتيك هي ان دومي ام في كاري، وغندير هنا فينال موان
EC initial يعني 1 demi M V carré وغندير هنا I يعني initial. داكوغ؟ راه في لابارتي الاولى راه ديجا شفنا ليكسبرسيون ديالت لينيرجي سينيتيك، قلنا هو 1 دومي ام في. ملي كتكون عندي فينال كندير فينال، كانت عندي انيسيال كندير انيسيال. داكوغ؟ بالنسبه الى كان عندي موفمون دو روتاسيون، يعني هذاك لو كور كيدير موفمون دو روتاسيون اوتور دان اكس فيكس، كنكتب دلتا او سي كيف العاده هي او سي فينال moins EC initial est égal 1 demi. وشنو شفنا l'expression ديال l'énergie cinétique dans le cas de mouvement de rotation قلنا هو G delta oméga carré. بما انه عندي فينال كنكتب فينال moins l'énergie cinétique initiale 1 demi G delta oméga carré initial. داكوغ؟ هنايا هادي كتكون لا ماس وهذا الفيتاس لينيير. بالنسبه الى كانت عندك روتاسيون هادي كتعني قلنا مومون دينيرسي، وهادي كتسمى لا فيتاس اونغولار. داكوغ؟ دونك هذا هو ليكسبرسيون ديال لا فارياسيون دو لينيرجي سينيتيك اون كا دو موفمون دو روتاسيون، ولا عندي موفمون دو ترانسلاسيون هذا هو l'expression ديال la variation d'énergie cinétique. D'accord? Alors, نمشيو دابا نشوفو les étapes de l'application du théorème de l'énergie cinétique. Donc, théorème d'énergie cinétique, شفناه قلنا هو delta EC est égal EC final moins EC initial est égal la somme des travaux des forces extérieures qui s'exercent sur واحد لو كور، وهذاك لو كور سوا كيدير موفمون دو ترانسلاسيون او لا موفمون دو روتاسيون. الوغ باش نطبق هاد العلاقه خصني ندوز من هاد لي زيتاب. اول حاجه ديتيرميني لو سيستيم ايتوديي، خاصني نحدد المجموعه المدروسه اولا الجسم المدروس. داكوغ؟ من بعد ملي كنحدد المجموعه بيلون دي فورس، يعني كنجرد القوى، كنجبد هذوك القوى كي سيكزير سور سو سيستيم étudié، كنجبد القوى المطبقة على هذاك المجموعة المدروسة أو على هذاك الجسم. داكو؟ من بعد ديتيرميني ليتا انيسيال اي ليتا فينال دو ديبلاسمون. هذاك لو كور ملي كيدير ديبلاسمون، مثلا واحد لو كور كان في واحد البوان ا شوية مثلا وصل لواحد البوان بي، اولا مثلا واحد لو كور كيدير روتاسيون. داكوغ؟ مثلا كان في واحد البوان ا شويه دار روتاسيون وصل لواحد لو كور واحد البوان بي. دونك ملي كنبدا في واحد لو بوان انيسيال وكنوصل لواحد البوان فينال. داكوغ؟ اشنو تندير من بعد؟ هنا ايضا انيسيال مثلا هنا فينال. دونك ملي كنحدد ليتا انيسيال و ليتا فينال دو ديبلاسمون، عاد من بعد كنمشي كندير لابليكاسيون du théorème d'énergie cinétique considérant le cas du mouvement du système étudié. خاصني نعتبر اولا خاصني نحترم هذاك السيستيم ايتوديي اش من موفمون كيدير، اش من حركه كيدير، واش حركات ازاحه اولا حركات دوران. داكو؟ دونك هنا درت لكم بين قوسين واش كيدير موفمون دو ترانسلاسيون اولا موفمون دو روتاسيون. وديك الساعات كيكون عندي الحق انني ندير لابليكاسيون ديال هاد لو تيوريم، ومن بعد كنطبق كندير تطبيق عدديه ولا كنشوف شنو هما لي فورس اللي عندي لي طرافو، كنحترم كلشي. داكوغ؟ الوغ باش نفهمو اكثر هاد تيوريم دو لينيرجي سينيتيك غادي نديرو واحد ليكزيرسيس دابليكاسيون. داكوغ؟ نقراو هاد ليكزيرسيس. قالك ان كور سوليد، واحد الجسم صلب دو ماس ام اتيغال 1,5 كيلوغرام ايطون شيت، هو في واحد الحالة ديال السقوط كيسقط دون هوتور دو اش اتيغال 24 متر، واحد كيسقط بواحد الارتفاع ديال 24 متر بارابور على سيرفاس دو لا تير، بالنسبة لسطح الأرض ولا مساحة الأرض
sans vitesse initiale، بدون سرعة بدئية. انتبهوا مزيان هاد بدون سرعة بدئية. Nous considérons que l'influence de l'air est négligeable. نعتبر تأثير ديال الهواء مهمل. D'accord. Par rapport à l'influence de la Terre كنعتبروه مهمل بالنسبة لتأثير الأرض. هذه حتى هي ردوا ليها البال. L'influence de l'air est négligeable. أول حاجة قال لك calculer l'énergie cinétique de ce corps à l'instant où il atteint la surface de la Terre. قال لك حسب الطاقة الحرارية ديال هذا الجسم، الطاقة الحركية ديال هذا الجسم في اللحظة ديال الوصول ديالو سطح الأرض. لا كيستيون الثانية قال لك كيلي سا فيتيس دون سيت انستون، شنو هي السرعة ديالته في هذه اللحظة. اش من لحظة؟ يعني اللحظة فاش وصل لسطح الأرض. لي دوني اللي كاينين عندكم فقط جي اتيغال 9.8 نيوتن بار كيلوغرام. داكور. الوغ شنو غادي ديروا؟ غادي تحبسوا هذا الفيديو وغتجاوب على التمرين ومن بعد نرجعوا باش نصحوه. داكور. الوغ ندوزو دابا باش نصحوا ليكزيرسيس ديالنا. كنتمنى انه تكونوا كلكم جاوبتوا على ليكزيرسيس، لانه اكزيرسيس سامبل ماشي فيه شي حاجه اللي صعيبه. نبداو اول حاجه. قلنا باش نجاوبوا على ليكزيرسيس اولا باش نديروا لابليكاسيون ديال هاد لو تيوريم دينيرجي سينيتيك، خاصنا ضروري نتبعوا هذوك لي زيتاب اللي كتبنا قبيله. ليطاب الاولى شنو كتبنا فيها؟ قلنا انه خصنا نحددوا لو سيستيم ايتيدي، يعني خصنا نحددوا المجموعه المدروسه او لا الجسم المدروس. في هذه الحاله انا خديت مثلا واحد الكره. داكور. ها هو لو كور ايتيدي ولا لو سيستيم ايتيدي هو لو كور. ليطاب الثانيه شنو شفنا فيها؟ قلنا بانه خاصنا نديروا البيلون دي فورس، خاصنا نشوفوا القوى المطبقه على هذا الجسم. هاد لو كور هذا ملي كيدير السقوط علاش طاح؟ دونك هادشي كتعرفوه بسبب الوزن ديالو. داكور. الوغ هنايا لا فورس الاولى هي الوزن ديال هاد لو كور. تري بيان. كاينه شي فورس اخرى. دونك نورمال كتعرفوا ملي غيدير هاد لو شوت، ملي غيدير هاد السقوط كيتعرض للهواء، كيتعرض للاغ ياك. ولكن الا قريتو مزيان ليكزيرسيس قال لك نو كونسيديرون كو لانفلونس دو لير اي نيغليجابل، مهمله. التاثير ديال الهواء مهمل، اذا ليغ ما كيديرش حتى شي فورس. دونك لا فورس الوحيده اللي كتطبق على هذا الجسم هي 100 بوان. داكوغ. هي الوزن ديالو. تري بيان. من بعد نمشيو ليطاب الاخرى اللي هي الثالثه. قلنا خصنا نحددو ليطا انيسيال اي ليطا فينال. الوغ هاد لو كور ملي كنشدو بيديا قبل ما نرخيه باقي انا شادو في يديا كيتسمى ليطا انيسيال، الحاله البدئيه. اون فوا غادي نطلق هذاك لو كور وغيدير هاد لو شوت، غيدير هاد السقوط، اللحظه فاش غيوصل للارض غادي تسمى ليطا فينال، يعني الحاله النهائيه. تري بيان. انا دوزت دابا 3 زيتاب، بقات لي ليطاب الاخيره واللي هي لابليكاسيون ديال هاد لو تيوريم دينيرجي سينيتيك. خصني نطبق هاد تيوريم دينيرجي سينيتيك. الوغ شنو كيقول تيوريم؟ انا كنعرف بلي دلتا او سي هي او سي فينال moins EC initial est égal à la somme des travaux des forces extérieures. D'accord? Très bien. أنا شنو تنعرف على EC initial؟ alors أنا كنعرف بلي EC initial هي 1 demi M V carré initial كتساوي. إلا لاحظتي مزيان في التمرين شنو كتب لك؟ قال لك un corps solide de masse M et ensuite d'une hauteur de H par rapport à la surface de la Terre sans vitesse initiale بدون سرعة بدئية. يعني داك الجسم قبل ما تلقوه ما كانت عنده حتى شي سرعة بدئية. شنو كتعني ما كايناش السرعة بدئية؟ c'est-à-dire la vitesse initiale à l'état initial est égale 0. إلا كان هذا كيساوي 0، الفيتاس initiale كتساوي 0،
يعني 0 fois m هي 0 fois 1 demi هي 0. Donc l'état ou l'énergie cinétique initiale est nulle. D'accord. اشنو غيبقى ليا؟ باردون، غيبقى ليا فقط EC فينال، هذه مشات 0، بقات ليا EC فينال. شنو كتساوي؟ كتساوي لا somme des travaux des forces extérieures est égal. شحال من فورس انا كاينه عندي؟ قلنا عندنا واحد لا فورس هي لو بوا، وليغ ما كيديرش لا فورس، حيتاش في التمرين قال لك كونسيديرون لانفلونس دو ليغ، يعني قليل جابر. اذا بقى ليا فقط لو بوا. اذا شنو هو لو ترافاي دو بوا؟ الوغ ديجا شفنا في الدرس الثاني ديال ترافاي اي بويسونس دين فورس، وشفنا لو ترافاي دو بوا وكتبناه على هذا الشكل ام فوا جي فوا اش. اللي مازال ما شاف الدرس الثاني يدخل البلاي ليست اللي كاينه في لاشين ويقلب على الدرس ويتفرج فيه باش يفهم شنو هو لو ترافاي دين بوا. داكوغ. دونك هذه هي او سي فينال. اش كيبقى؟ فقط ندير التطبيق العددي. علاش او سي فينال؟ غنحسبها حيتاش قال لي كالكولي لينيرجي سينيتيك، وباش عرفتها فينال الا كملتي القرايه قال لك ا لانستون و الى تان لا سيرفاس دو لا تير، يعني لحظه وصوله الى سطح الارض. ملي كيوصل لسطح الارض هي لا سيرفاس دو لا تير، يعني راه كتسمى ليتا فينال. داكوغ. داكشي علاش غادي نحسب لينيرجي سينيتيك فينال، ليتا فينال. لا ماس عطاوها ليا هي 1,5. جي يلاه شفناها دابا، عطيتها لكم في لي دوني 9,8 فوا اش لا هوتور هي 24. هاي عطاوها ليا في ليكزيرسيس. فقط كيبقى ليا حساب. الا حسبتو لينيرجي سينيتيك غادي تلقاو 352,8 ولينيتي قلنا هي الجول. داكوغ. تري بيان. انا جاوبت دابا على لا كيستيون الاولى. من بعد طلب مني لا كيستيون الثانيه. شنو قال لي فيها؟ قال لي كيلي سا فيتيس دون سيت انستون. دونك قلنا هذه هي لا كيستيون الاولى. من بعد طلب لي لا كيستيون الثانيه، قال لي شنو هي الفيتاس ديال هاد لو كور دون سيت انستون. اش من الانستون؟ يعني لانستون و الى تان لا سيرفاس دو لا تير، يعني نحسب ليه السرعه لحظه وصوله على سطح الارض. داكوغ. الوغ نحسب السرعه. كيفاش غادي ندير باش نحسب السرعه ملي غادي يوصل لا سيرفاس دو لا تير؟ الوغ شنو عندك؟ عندك لانستون ملي كيوصل الارض، يعني خصني نحسب لا فيتاس فينال. هادشي باين لانه اصلا لا فيتاس انيسيال اي نول. خصني نحسب لي لا فيتاس ملي كيوصل لا سيرفاس دو لا تير. قال لك لا فيتاس دون سيت انستون، يعني لا فيتاس فينال اللي خصني نحسب. ولا بغيت نحسب لا فيتاس فينال خصني نجبدها من لينيرجي سينيتيك ا ليتا فينال. شنو كتقول؟ هي 1 دومي ام فوا في كاري. وشنو غندير هنا؟ فينال. انا شنو بغيت؟ انا بغيت لا فيتاس فينال. اذا في فينال كاري شنو غادي تساوي؟ هي 2 fois l'énergie cinétique finale divisé par la masse. ونجبد la vitesse finale. شنو غادي تساوي؟ هي la racine de E si F divisé par la masse. وندير l'application ديالي، l'application numérique. 2 fois l'énergie cinétique finale يلا حسبتها هي 352,8
8 divisé par la masse أعطينا في l'exercice هي 1,5 وإلا حسبتوها بالكالكولاتريس غادي تلقاو بلي لا فيتاس فينال est égal 21,68 والunité هي المتر سكوند موان. داكوغ، هادي بالنسبة لا فيتاس. وبالنسبة لإنرجي سينيتيك هي هادي. داكوغ، دونك كيما كتشوفو بلي ليكزيرسيس ساهل، ماشي شي حاجة لي صعيبة. داكوغ، كيما كتشوفو درنا لابليكاسيون ساهلة، ماشي شي حاجة صعيبة بزاف. بالنسبة علاش اختارينا لينيرجي سينيتيك ديال موفمون دو ترانسلاسيون، هادشي راه باين لانه هاد لو كور واش كيدير دوران، دونك راه كيطيح ديريكتومون، يعني كيدير ترانسلاسيون. داكوغ، كيدير ترانسلاسيون. داكشي علاش خدمنا لينيرجي سينيتيك ديال موفمون دو ترانسلاسيون. داكوغ، كنتمنى انه هادشي يكون واضح. هنا كنكونوا سالينا ليكزيرسيس ديالنا وسالينا الدرس ديالنا ديال لو طرافاي اي انرجي سينيتيك. كنتمنى انه هادشي يكون واضح، ونتلاقاو ان شاء الله في الدروس الجايه. الله يعاونكم.